طيب انت قلت انا عمري 50 سنة. ايه. عمرك 50 سنة، شنو بعدك تتمنى؟ شنو امنياتك؟ امنياتي؟ ايه. امنياتي ان شاء الله اروح العمرة. العمرة؟ ان شاء الله. يا رب. اي والله. احب هذا يعني الشيء اتمناه. تتمنى تروح للعمرة؟ نعم. وانت بعمر ال 50 سنة. نعم. انت يعني على الاقل عندك فد رعاية او فد شيء؟ لا والله ما عندي رعاية. ما عندي رعاية. بس انا اشوف عيونك صارن حمر من ذكرت العمرة وبيت الله. اي والله هذا الشيء حلو اتمناه انا. اي؟ اي والله. العفو شنو سبب سر انه عيونك، العفو شنو السر اللي عيونك غرقت؟ ما ادري رب العالمين. ما اعرف. شنو شعورك لو انت صرت امام بيت الله الحرام يعني؟ والله جنة. جنة وتشوفها. اكو واحدة من الجنة؟ جنة. بيت الله الحرام جنة. امنيتك الوحيدة تزور بيت الله. اي نعم. إيه. ما عندي.